الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله الأمين. أما بعد، ما سو إسلام ركناي بديدنيت تلاقة تسم تاناتي وركن مليا هديدنا إقام الصلاة مسين تلاقاتي إن شاء الله وركن مهيا هديدني إيتاء الزكاة عربيتي التطهير النماء والزيادة تسنهسوي وتشوي وتزيادة وتربيتي بزكاة إدنا تزكي ديني بتقويت مالي مهدد معروف مالي إينيت معروف دور إينيت معروف عند إيونيت بتو الزكاة إديني بوتاعتي بتيف الزكاة زكاة هيدا بكاتينت ونمل هو يسبايا ما دام بتو فرق أوجن التسنيس تهرتني ومال تبارك هو دان إيه شوايت مشوي بتنا تسبي الزكاة ديابا وحكمه فرد ركن إشارة هو وفرمين تك أبقابان إشارة هو وفرمين تك فرد أبقاب وركن ده تكاتي فرد تكاتي تون القرآن والسنة وآياته إلى ما كساه أمور ما بقى القرآن بالله كأني خذ من أموالهم صدقة تطهرهم وتزكيهم بها عندي أري آية وناتي وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة عند القرآن بالله اسمهيتا ومالم هينا تسلل وتزكوا وهدا بهي أبو إذن تزكى القرآن بآتي كذلك النبي صلى الله عليه وسلم يأتي حديث هي أقود أبا حديث ابن عمر بن أبي الإسلام كان بني الإسلام على 50 شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة وصوم رمضان وحج البيت إسلام ركن تقوي بدورين النبي عليه السلام تزكى وركن إمهايا إقواس كذلك تم كسوه أمور الماتو ركن تكتيت وانا خلافه أهينا كتة وحكمون كم بأنني بدورينا أكرا فضل تبري فضلوا أول تزكى خير دا الأبرار عند إداية جنة داين شقامين عمل قال تعالى إن المتقين في جنات وعيون آخذين ما آتاهم ربهم إنهم كانوا قبل ذلك محسنين كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون وفي أموالهم حق للسائل والمحروم الله سبحانه وتعالى عندي فضلوا إمليا الله سبحانه وتعالى تزكى شوي ربكات إقواسي أجرو ونت دا أفين كاجني الله سبحانه وتعالى يمحق الله الربا ويربي الصدقات بتو ربك إجره إني وكنا إيشو فضلوا إمهايا كان كتزكى بتو فرق بدورين أن أخير ذوق إدقاد هي بتو هم به بدورين أن أبقى توق أكا أخير هوق أكتأمين هو عديد نبأ الإسلام كاجني وما منع قوم زكاة أموالهم إلا منعوا القطر من السماء ولولا البهائم لم يمطروا وتزكى دها وجبات أكا إهب دا إهنيك وبرت بريتي دهاي كي دهاي نبأ الإسلام إن إشالك وإدقاد هي واتبهيمات إدقاد هي تبهيمة بتقايك يكنا شالك قدان هنداي كي دهاي نبأ الإسلام إن تزكى من إهنيك وخير هو إتكاتي كذلك تزكاة فضليب يعني وإيمان يعني بتو فرقوتك إيمانيو دليل تزك بتو فرقوتك مؤمنين كتينات دليل كأني نبأ الإسلام والصدقة برهان تصدق دليل إن ما دام بتو فرق إيمان كتينات مؤمنين كتينات دليل كك مؤمنين كتتنديك ومال أنفس أريني كشابا فرقاتنا تقدبي عندي الله يتزكى فرقنا دابو تزكى فرق قدرت الله أريت تبرو أرينات دا قدما بوت مؤمنين كتينات دليل كذلك الزكاة فضل بإذن وتسيئة وها أفهمني كأني نبأ عليه السلام الصدقة تطفئ الخطيئة كما يطفئ الماء النار أنا آيمتوني إدرني نايت الزكاة يعني إذن وسيئة وها أفهمتني نبأ عليه الصلاة والسلام كذلك الزكاة فضل بمساكن وفقراء وإند إشانها عين تأوين قد هين قديت وتبكتي تفضل هويف فضلوني كم بناني بدورين أن تزكى كسو دا أبكانا كتي إنما شرطة مأيانا بتبري شرطاه مرين بوتك دا أو جبتين نا شرطة تنديك يعني إمالك هنا شرط هو أتهريو إفين ومال شرط هو أتهريو إفين إمالك هنا أتهريو شرط مال هو با مسلمين كتيتونا كثير بأكايتون هري بكتيتونا كشياب بأكايتون أمبرا شرطة إمالك هنا أتهريو ومال وكنا أتهريو شرطو أولي وجي يعني ومال بري وجنس تذكوا وجبتي هنا كتيتونا شرطو إمالي نصاب كنتيمتونا شرطي كسو إمالي بتذكك وجبتي إنما يعني مار هدي كتيك تذكوا أم بيكوك نديات ودين يعني نصاب هي أو نصاب كنتيمت ونشرت نصاب بكتيمك زكاة هيك ده بكشرت إمهايا أن يملكه ملكا تاما ونصاب أمبر أوكنا كتيت توناتي يعني أملك بيكك تزكى ده أو جبت مثلا من نصاب إثني بري لكن جدا ده يفدها برين إفن ويفكون سيك نصاب كجلجي أن زكاة كتاب تزكى بيك وتك نصاب أن أوكناي تكنات هي بيشي كيب بريك تزكى شرطو فرقة حولان الحولي وننصب أمري بحول ذائنت ونشارته وهول يعني شارته مال هو مالن إروي تزرعات بشارته هول كي تزرعات ودور وفرقان تزكاته يواكدون تونا تملي الركاز تجاهليات تنديين يبودر سور مالو بدو يبسنا
مي ماشي ديلاي تجاهليات اندبسها بكتينين تمريك تزكاة النسب كتماب كتيك يدورو إمري فرق أو هو اللي هو شرط كيك إما لجنس روب وهو الشرط تزكاة شرطا كم بنانا بدورين أن تزكوا أو جبتي يعني ومالنا ودي بتنديك أولا زكاة الذهب والفضة والأوراق النقدية إذا مرة وتشتو من الهجاء الزكاة وإمبري يعني من الهجاء وإمبري تزكوا أو جبتين إذا مرة إن صابو 20 دينار 20 دينار اسمه تم وأي جرامة دم أراي إبري تكهيك إمبري طوال تزكاة أو جباتو تمناتي تفرق هو فرق يعني أنا مالو إبري أبو دمراو إبري أبو مرو تم هنا أدت تمنات وكنا فرق هنا يتدقات تكوي فرق تمناتي تفرق هو فرق إيه ومبتو تزكى فايسا بكاتتدم أريد أما تأشتي نصابة 200 درهم 200 درهم نهد دايناتو أي شوة الشريك تمو أي جرامة أشتيتي بإمبري تكهيك تونا تدها أو جبتني تربع العشر تمناتي تفرق هو فرق يعني أشتيتو تبريت تمم هنا انتيتي تمنات يكسيتي توكنا فرق هنا انتيتي تمناتي تفرق بس فرق ربع العشر إما الهج كاتين بدورينا إما الهجاي شواويتي الشنبي اسمه تمو أي جرامة دم أرا هي إما الهج بريك تزك أبقاتو ربع العشر هو فرق تمناتي تفرق زكاتي هو فرق اسمه تمو أي جرامة إما الهج بريك طيب زكاة الذهب والفضة والأوراق النقدية فايسنتونة تمليها زكاة بهيمة الأنعام بهيمة الأنعام تيكم وإيش أوتين أيوات تين أنت زكوة أو جبتني تاكم أيد إكتبي دينك زكاة ويكت هاي أيد إكتين يبودر قاتن هاي فرقيتون أمبيكو آش أم هي تمون إكتبي دينك زكاة ويكت هاي تمون إكتين يبودر التبيع هاي فرقيتون أمبيكو التبيع كان كالغاب حول تمياء إمليا شوماب تان أيوة أرجنا فرق تمون تميني بدينك زكاة ويكد أبيكوك فريق تمنتميين يبودرقات آي أو قال أرجن يعني يادقات هي فرقتونا أمبيكوك فريق تمنتكاتين بوتأتي كمتاك إش آياك إريوك ربكا بكتبك تفرقي ربكا تكاتي تفاصيل فقه كتاب بهديدين قدو إنتو هاي باتولي كابتايب تونا تمهيا زكاة عروض التجارة زكاة عروض التجارة نانتو تبدأت مع آدمي جكسيات إكت إندي جنس كبا إكت تبدأت مع آدمي جكسيات كسي جنساي أمبتو زكاة هي هاي مالوت تبدأ توت بريت كسلو درابين تجيكسي التمانو اسمهي تامو أي جرامة دم أرا هي إيه كزكاة أبقات وبتحاول ذا إني بدرنا دربي شنبي بالنسبة تناتو إتيك اسمهي تامو أي جرامة دم أرا إتني نتكتيك وحاول ذا إنك تزك هو يفرق نان هو يفرق ربع العشر تمناتي تفرق يعني تبري تمم هنا انتيتي من التمنات قات يكسي تفرق من هنا انتيتي قات تاكو يفرق ربع العشر تنتم حياتي تفرق زكاة الزروع والثمار تزرعاتي مال هو شرط هو مررينين أكات زكاة أمبيك دون تتممتني تخزنمتني تقوم بتيو تزكاة في أم بتو تتممتني تخزنمتني ناتب تزكاة في النصاب تزكاة نهدينا مري بدورنا أن تزرعاتي بأمبيك بتندي 5 أوسق سلامة مؤيرب أواوين سلامة مؤيرب واوين تبريك توي تزكاة أمبيك وكي نهدينا هو أفرق تنديك تحياتك تزرع هيك أستيت تشتبب تزرع بري زرع تكاتيك أستي بروك نادم قرها بتكاك توي تزكاة أبكاتو تمنات تتمريك أستو تامم هنا أنت تمنات هو يفرق أما تزرعاتك يعني أستيو شانها هوك أكابي كتيك إجراتيك أستيك آلاتيك أستيك ومهين أن تمنات كتفر أتزكاتي تمنات ترب فرقي وبرو يعني تزكاة يعني تزكاة تزرعاتيت نان دون تمييز زكاة الركاز راناتو الركاز دفن الجاهلية عند إشياء جاهلياتي بإيفين ما دام إيه بدورينا إمالو ده إشتنه بيسنه دقات إيه بيسن أتا أنا عند إشياء بيساب إكتينه بدم أراي يعني كنوزه هنا تمري تشتبي بنساب كنتيمك يجلسوا تزك هو فرق بيو إميراب تكتينا حاول هو شارت كينا هدين هو فرق تندك أيات الخمس هو فرق إباغ هلال دوغ كتاتين أم بمبرا يعني مال جنسة تزكى هو أو جبتي مال جنسة تزكى أو جبتي إمبريات نكتيت ونات إن كم بأننا بدورينا مال هو ينها أختمنا تفيتونة أول تزكى ها أو جباد أكيبا فرق أوتا تونة تمليه تزكى إيه أنت تزكى إيه أنت الله سبحانه وتعالى القرآن يبوها ديديات كاجيني إنما الصدقات للفقراء والمساكين والعاملين عليها والمؤلفة قلوبهم وفي الرقاب والغارمين وفي سبيل الله وابن السبيل فريضة من الله والله عليم حكيم تزكى يا أنت إمباري الفقراء والمساكين العاملين عليها بتوء شواوين عند وهاكم كلفا بكتيوا
أري إكشيا يعني مسلم إنكشي هيك زكاة مالي دلبت هتيد أتجين ويف شكاب كتيب عند الغارمين يفد هاي دا كراب كتيك إن دا كويسنا وفي سبيل الله وابن السبيل عند بدورينا في سبيل الله جهادي فانتاي عند تزك هاي تأوين مال يعني قد هاي نهارب هاي جهادي بيكابين هاي تأوين وابن السبيل عند بدورينا ويبقينا وسكة أكت أما أنت زكاة مالي سعدين أم برا إنت تزك مصارف الزكاة الثمانية إم برهنون وين زكاة تنتكتها وتتزكى من أب وتقوباتون أنا تتندق وما الحديث بدون هديدات النبي عليه الصلاة والسلام وتتزكى من أعزب مي وأزاب تزكاتو دم أرا وأشتت وإبارة كوي تزكاتو فر أبي كاك دم أراه وتأشتت هو ليلسيتيت يوم القيامة يعني ها أكوين هاي لوين انت ترو ملئ درو إيجنها وهاي لوين ها أكوين إن نبل يسمون دمراه وتشتيت وتزكوا في ربي كاي كامد إبري تاج كتينة كتيك تزكاتو في ربي كايك كاجي ورين يوم القيامة هي إنات نأتب أسين بقاع قرقر القاع كان كالأرض الواسعة قرقر يعني أملس يعني دنجرت أم الروا ناتب أسيتيت أتكمتا وتدياتي اكتمني بإمدها يونيت أكرا كانايين أري وأداد هنا يونيت وقدا كانايين قاتك دورو بروب أسين إيراد دنگرتي قاتك دورو إيتين إن لقداي سوت أول إيتيني تارا وهري إفن فامين هو تأخير إيتي أبودرت أول الشاوة ها إذن شاوة كالسافامين وبشاوة أول الدهيت الداقي تقيامة يكتيق الأمبرو أزابي يوم القيامة 50,000 سنة أين بإيه 50,000 سنة أمبرو وأذاب أمبرو يدين تكمتات أولت التني تارا وهري فن فامين بكشاوة هاي دقين أمبرو أذابه أري من أي دي بري كتينة كتيك أمبرو بردو يعني أمري والدنجر تبأسين تن إيتاد هاي إنكاك ساكين يعني دآيد أكي إنكاك إني نبل السم ليس فيها عقصاء ولا جلحاء عقصاء كان كأت أتوا إكتينتن هيك هاي أريقويلا إدابا بريت هيك هاي كستاد آية إدآهنا فددا إلى قدايسو إيتين إن أفاي إدآية كوتن أول الدهي من ريتني تارا وريه فن فاميني بودر شاوت أول الدهي تدقي تارا وريه فن شاوة كدها الدقين تقيامة فامتي يعني وحساب فاميق 50,000 سنة وأذاب بريو دين برو تزكى من آب أوتاكي يعني تقريوي بقتي تذاب أكري فإذن إما دمت زكاته طوال فرقيت توناتو شوايتنو من قاسيت كتمانا قسمالو من صدقة نبأ الإسلام اندي تزكاتكم هاي بمسنا دوكنا ديدنا مال ركنا إسلامي ركنا يبدهم هيابا تباسكيو وهجوايا إن شاء الله وارد حلقات بوا ديدني وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.